نحترم نتأهب. قالوا لي مش ضروري تحكي يعني. فضحتينا. مش مسموح. مرتك ما بتغار؟ ما تنسي أنا عراقية. خوفي منك صار أكتر من خوفي عليك. كبسة زر مع دارين شاهين، سبت بعد الأخبار على الجديد.